اللحمية في الأطفال دي من أكتر الحالات اللي احنا بنشوفها في العيادة، ومن أكتر الحاجات اللي احنا دايما بنتسأل عليها. إيه هي اللحمية؟ إيه الأعراض بتاعتها؟ إيه المضاعفات بتاعتها؟ إمتى لازم تتشال؟ هل العملية بتاعتها خطيرة ولا عملية سهلة؟ فمبدئيا نقول إيه هي اللحمية؟ اللحمية هي نسيج لمفاوي موجود في خلف الأنف. الوظيفة بتاعته زيها زي وظيفة اللوز، وظيفة دفاعية بتحمي الجسم من الميكروبات. طيب كل الأطفال فيهم لحمية بس بدرجات متفاوتة. إمتى تعمل أعراض أما الحجم بتاعها بيكبر؟ إيه هي الأعراض بتاعتها؟ شخير أثناء النوم، ضيق في النفس، العيل بيتنفس من بقه وهو صاحي، التهاب متكرر في الأذن الوسطى، تغير في النبرة بتاعة الصوت، التون بتاع الصوت العيل بيبقى مختلف. طيب ايه هي المضاعفات بتاعتها؟ المضاعفات بتاعتها رقم واحد الالتهاب المتكرر في الاذن الوسطى وارتشاح الميه ورا طبلة الاذن. دي بتعمل ضعف في السمع مع العيل، بتعمل تاخر في الكلام، بتعمل ضعف تركيز، الحاجات اللي قلناها في الفيديو بتاع امبارح. غير ان برضو اللحميه بتعمل مشاكل في النمو بتاع الفك والاسنان مع الطفل، وبتعمل له مشاكل في الاسنان. طيب امتى لازم تتشال؟ طيب تتشال لو احنا ادينا عليها، كانت الحاله بتاعتها كان الحجم بتاعها كبير واحنا ادينا علاج والموضوع ما ارتاحش، فوقتها بنقول ان احنا لازم نشيلها. هل هي عمليه صعبه ولا عمليه سهله؟ هي عمليه بقت يعني بسيطه وسهله وبتتعمل بالمنظار، والطفل بيقوم منها كل الاعراض اللي معاه بتروح وكأن لم يكن.